الحب مو اختيار، الحب قدر، شيء مكتوب على الإنسان، لا نقدر نختاره ولا نجبر أنفسنا عليه. ترى أنت تخطيتي حدودك. تدري شنو معنى كلامك؟ قرار الزواج الثاني أصعب بكثير من الزواج الأول. هذا آخر كلام عندك؟ تحبيني؟ تقدر تحب وتكره شخص بنفس الوقت؟ طلبنا مو بإذنه. مشكلتكم إن ما حد يعرف أنا شنو أبي. الحين هذا إزاي أنا قاعد أحاول أعدل من نفسي عشانك؟ اشتقت لك. أمك بالنسبة لي خلاص ماتت. اختر الحب دائما ولا تتبع الأنا.